في منطقة صنعاء كما في العديد من المناطق اليمنية توجد أعراف وأحكام تقليدية تؤثر بشكل كبير على زواج البنات. إليك بعض النقاط الرئيسية. 1. المهر. يعتبر المهر من الأمور الأساسية في الزواج، ويتحدد بناء على العادات المحلية. يمكن أن يكون المهر ماليا أو عينيا. 2. الخطبة. تتم الخطبة عادة عن طريق وسطاء، حيث يذهب أهل العريس لطلب يد الفتاة من أهلها. 3. موافقة الفتاة. بالرغم من أن الأعراف تقضي بأن تكون موافقة العائلة هي الأهم، إلا أن هناك توجها متزايدا للاعتراف برأي الفتاة في اختيار شريك حياتها. 4. حفل الزواج. تقام حفلات الزواج بشكل تقليدي، وغالبا ما تكون احتفالات كبيرة تشمل العائلة والأصدقاء. 5. العادات الاجتماعية. تختلف العادات من قرية لأخرى، ولكن هناك تقاليد تتعلق بالملابس والأغاني والرقصات التي تمارس أثناء الزفاف. 6. سن الزواج. في بعض الأحيان يتم الزواج في سن مبكرة، مما يثير قضايا تتعلق بحقوق الفتيات والتعليم. هذه العادات قد تختلف باختلاف المناطق والقبائل، ولكنها تعكس التقاليد الاجتماعية والثقافية في المجتمع اليمني. إذا أعجبك الفيديو لا تنسونا من دعم القناة. اشتراك، إعجاب، مشاركة. تابعوني كلها ضغطة زر، ما استاهل انكم تتابعوني.